السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. معاكم احمد نصر من انجليسايزيشن. النهارده باذن الله هنتكلم عن ماده الصوتيات لطلاب قسم لغه انجليزيه بمختلف الكليات. وان شاء الله النهارده الحلقه طويله شويه ولكن هتستمتعوا بيها، وان شاء الله الشرح هيفيدكم سواء كان وراك امتحان او عاوز تذاكر الماده مذاكره كويسه. قبل ما نبدأ الفيديو اتمنى منك لو انت مش مشترك في القناة تشترك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك اشعارات الفيديوز الجديدة، واتمنى منك ان انت تعمل لايك وتعمل شير لزمايلك عشان يستفيدوا من الشرح. وما تنساش بقى تقول لنا تعليقك الجميل في نهاية الفيديو عشان نعرف ارائكم عن الشرح، ولو في اي تعقيب عن اي مشكلة حصلت نساعدكم ونفيدكم بيها. يلا بينا نبدأ. Let's get started. مادة الصوتيات زي ما كلنا عارفين هي مختصة بإخراج الصوت وبعض الأجزاء العملية أو الديناميكية، فيها حركة وحاجات زي كده خاصة بالجهاز الصوتي الفوكال تراكت، وفي أماكن لإخراج الصوت وفي طريقة لإخراج الصوت، وهل الصوت ده بيعمل اهتزاز للأحبال الصوتية أم لا. طيب هنبدأ دلوقتي بأول جزئية وهي الفوكال تراكت and the place of articulation، الجهاز الصوتي ومكان اخراج الصوت. وكنا اتكلمنا في الفيديو الاول عن الفوكال تراكت والبليس اوف ارتكيوليشن، ولكن هنعيدها سريعا كده عشان تستفيد بالشرح. Part 1 Place of Articulation. عندنا الجهاز الصوتي في أماكن عديدة، ولكن في عامل مساعد مهم جدا في الجهاز الصوتي، من غيره مش هتقدر تتحكم في التون بتاع الصوت أو النغمة بتاعته أو حركته حتى في الفم أو في المجرى الأنفي. طيب عندنا the tongue وهو اللسان، وله 5 أجزاء. عندنا the back of the tongue, the center of the tongue, the front, the blade and the tip of the tongue. لأن اللسان ليه 5 أجزاء: مؤخرة ووسط ومقدمة، بتشمل سلاح اللسان اللي هو الطرف اللي بيبقى هنا ده كده، وأول جزئية خالص من اللسان اللي هي الطرف الصغير خالص ده بيسموه the tip of the tongue. طيب بعد كده عندي ممرين مهمين جدا: the oral cavity and the nasal cavity. oral and nasal cavity الممر أو المجرى الفمي oral، والمجرى الأنفي nasal. طيب اللي بيتحكم في حركة الصوت انه يخرج من الاورال او من النيزل هي حاجة اسمها اللهاء فيلم. الفيلم دي بتتمدد للاسفل لو الصوت هيخرج للنيزل، وبتتمدد للاعلى لو هيخرج من الاورال. طيب ممكن الصوت يقف في منتصف يعني هنا عند القصبة الهوائية، فبتتمدد كليا وبتعمل complete closure على النيزل and oral cavity. تمام كده؟ يبقى دي اهم اجزاء في الجهاز الصوتي. بعد كده هنناقش الجهاز الصوتي من الخارج للداخل. عندنا الفوكال تراكت من الخارج للداخل، عندنا بايليبيال عن طريق الشفتين، ليبيودنتال between the upper teeth and the lower lip ما بين الاسنان العلوية والشفاه السفلية، dental وهي عن طريق الاسنان او ما بين الاسنان طبعا بعامل مساعد وهو اللسان، الفيلور بوست الفيلور، ودول اصوات بتخرج من مقدمة سطح الفم اللي هي منطقة الصدغ، وهي مكان محرشف وفيه حفر شوية كده موجود فيه من بعد اللثة اللي هي من اللي ماسكة الاسنان العلوية لحد منتصف سطح الفم، فدي كده اسمها منطقة الصدغ، هي منتصف مقدمة سطح الفم. طيب بعد كده عندي البالاتال. البالاتال هي بيسموها مؤخرة الفم. مؤخرة الفم ليها جزئين: هارد بالات ودي قريبة جدا من البوست الفيلور، وعندنا السوفت بالات او الفيلم اللي هي اللهاء او الجزء المرن من سطح الفم. بعد كده عندي الجلوتال او الجلوتس، وهي بيخرج منها صوتين فقط. والجلوتس يا جماعة هي تفاحة آدم لو عند الشباب، ومنتصف القصبة الهوائية عند أغلب البشر يعني. تمام، دي اسمها الجلوتس بيخرج منها صوتين. طيب بعد كده هننتقل للأصوات اللي بتخرج من كل مكان عشان نقدر نستفيد بيها. أول حروف عندنا وهي
الحروف البايليبيال. بايليبيال هي أصوات تخرج عن طريق الشفتين، ما بين الشفتين between the two lips. تمام؟ يبقى أول ما يقول لي كلمة bilabial أقول له the sounds that come out from the two lips أو between the two lips، يعني تخرج ما بين الشفتين. طيب الأصوات دي هما بي بي يبقى دول 3 أصوات بايليبيال، هما أصوات تخرج ما بين الشفتين. بعد كده عندي labiodental sounds. labiodental sounds هي أصوات تخرج ما بين the upper teeth between the upper teeth and the lower lip، ما بين الأسنان العلوية والشفاه السفلية، زي أصوات صوت الF وصوت الV. بعد كده عندي الدنتال ساوندز، وهي الأصوات التي تخرج ما بين الأسنان بمساعدة the tip of the tongue أو the front of the tongue، مقدمة اللسان أو طرف اللسان. والصوتين دول هما ث ث ث الثاء والذال، ودول زي ما بننطقهم في كلمات معينة، زي ما بنقول thin then thin then، نحيف ثم. يبقى دول الصوتين اللي بيخرجوا عن طريق الدنتال. بعد كده عندي الالفيلور ريدج. الفيلور ريدج وهي الصدغ زي ما بنقول، وبيخرج منها اصوات معينه هنعرفها دلوقتي. الاصوات دول هما 6 اصوات، وهو صوت الان، وده صوت الاس، وده صوت الزد. بعد كده عندي ت ت ت ت د د د، صوت التي وصوت الدي. واخر صوت عندي في الالفيلور ريدج وهو ال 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 ال، وده صوت طبعا كلنا عارفينه، ولكن النطق بتاعه مش الايجيبشن اكسنت، ولكن هي ال ال. لسانك كده بيبقى ملفوف وبيلمس الالفيلور ريدج. بعد كده عندي البوست الفيلور. البوست الفيلور هي منطقة ما بعد الالفيلور ريدج، قريبة جدا من منتصف سطح الفم، وحرف واحد بس اللي بيخرج منها وهو صوت ار، وهو صوت الار، صوت الار. وده طبعا بيخرج عن طريق between the front of the tongue and the post alveolar. The post alveolar and the front of the tongue touch each other and they make or. بعد كده عندي ال palatal sounds. palatal sounds هي أصوات تخرج ما بين مقدمة اللسان والجزء الصلب من البالت اللي هي مؤخرة سطح الفم، أو الهارت بالت بالذات، هي منطقة في منتصف سطح الفم. زي ما بنطق صوت ج ج ج ج، زي ما بقول جورج، جوردن، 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 بحس ان لساني بيرجع لورا ومقدمة اللسان بتلمس البالت او الهارد بالت اللي هي بعد البوست الفيلور، فبتطلع لي صوت ج ج ج ج، جورج، جوردن، جوردن، جوردن. حتى انت هتلاقي ان طرف اللسان اللي هو الطرف من الاول خالص بيلمس الحراشف. الحراشف دي بالظبط اللي هي الالفيلور ريدج. تمام كده؟ يبقى انا المنطقه اللي هنا دي بتلمس بالظبط الهارد بالت، اما الطرف ده بيلمس الالفيلور ريدج، وده ملوش استخدام لانه ما بيطلعش صوت، ده بيتهز بناء على اهتزاز الجزء بتاع المقدمه من اللسان. بعد كده عندي velar sounds. الvelar sounds هي اصوات تخرج ما بين the back of the tongue and the velum او the soft palate، اللهاه او الجزء المرن من مؤخرة سطح الفم. الصوتين دول هما صوت الك وصوت الج، ج ج
هتلاقي ان طرف مؤخرة اللسان من هنا بتلمس بالظبط المنطقة الطرية او المرنة من مؤخرة سطح الفم، ودي بنسميها velar sounds. زي ما بننطق صوت ج ج ج، هما صوت الكي وصوت الجي، جي وليس جي. هنا بتتنطق كصوت الجيم شوية، تمام، مش صوت الج، تمام، لان دي في منطقة تانية خالص. بعد كده عندي اخر منطقة وهي الجلوتال او the glots، اللي هي بيسموها لسان المزمار. هنا بالظبط بتلاقي ان في صوتين بيخرجوا من هنا، تمام، وهما ها ها ها، او زي ما بتتنطق كده تحس ان هو يعني سوري، يعني شفت الكلب اما بيجي ينبح كده او ينهج وهو بعد ما جري، هو نفس الصوت ده بالظبط، او كانك بتنطق صوت الهمزه ولكن بدون اهتزاز، تمام. وبعد كده صوت صوت الهمزه الوقفيه او بيسموها عند التي في اخر الكلمه، زي ما بننطق كلمه زي كلمه tablet do it، تمام كده. يبقى الهمزه والهاء بيخرجوا عن طريق الجلوتس، تمام. وبكده نبقى خلصنا البليس اوف ارتكيوليشن. هننتقل دلوقتي للمانر اوف ارتكيوليشن، ويا ريت تركزوا جدا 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 في الجزء اللي جاي لانه هو مربط الفرس، لان من خلاله هتقدر تتعامل وتحل في الامتحان للفونولوجي او الفوناتكس. Part 2 Manner of Articulation. المانر اوف ارتكيوليشن هي اسلوب او طريقه اخراج الصوت. طريقه واسلوب اخراج الصوت، اكيد كل صوت بيخرج بطريقه معينه. اول جزئيه عندنا وهي البلوسيف فونيمز. البلوسيف فونيمز هي اصوات انفجاريه بتحدث بعد وقف كامل للفيلم على امتداد النيزل and oral cavity. The velum tries to make a complete closure of the nasal and oral cavity to make a strong pressure of the air after releasing the two lips. انا لما باجي انطق صوت زي ده، بصوا كده، انا كده قفلت الشفايف فتكون عندي هواء جوه، تمام، وفي كمان هواء صغير هيطلع من هنا، والفيلم هتحاول ان هي تعمل مؤامره او حركه صغيره. كل اللي هتعمله هتتمدد بامتداد النيزل and oral cavity، هتقفل الاثنين بحيث ان الهواء اللي داخل الفم لما يخرج يعمل اكسبلوجن. حتى انت كده حط ورقه وانت الصوت ده، هتحس ان الورقه بتتهز، وهتحس ان في ضغط هواء كبير جدا لو انت حطيت ايدك وانت بتنطق، زي ما بتقول ب، تمام. فالاصوات دي بالظبط هي بيسموها اصوات انفجاريه. بنقول the velum makes او is made a complete closure to the oral and nasal cavity to make a strong pressure of the air after releasing the two lips. يعني بعد فتح الشفتين بيحصل انفجار للهواء بسبب الحركة اللي بتحصل من خروج الهواء واصطدامها بالهواء، فتحس ان في قنبلة هواء طالعة من فمك. بالظبط دي الاصوات الانفجارية. الاصوات الانفجارية دول 6، عندي 3 منهم voiceless، يعني ما بيعملوش اي اهتزاز للاحبال الصوتية. الاصوات دي صوت نقي ما فيهوش اي اهتزاز. طيب ايه هما الاصوات النقية ال3 دول؟ P T K، دول 3 اصوات ما بيعملوش اي اهتزاز للاحبال الصوتية. طب جرب كده وانت وحط الصبعين دول كده بالظبط او كده اهو، مفيش اي اهتزاز. طيب عندي 3 تانيين بيعملوا اهتزاز للاحبال الصوتيه وهما B D G او G G G G، تمام. فدول بيعملوا اصوات اهتزازيه في الاحبال الصوتيه B D G او D G G، تمام. فهتلاقي ان صوت الجي وصوت البي مع بي ودي بيعملوا اهتزاز للاحبال الصوتيه.
يبقى انا عندي في البلوسيف voiceless and voiced sounds. عندي الفويسلس وبعد كده عندي الفويسد ساوندز اللي هم بي دي في او جي. وبكده اكون خلصت البلوسيف فونيمز. هنتقل للجزئيه رقم 2 وهي النيزل ستوب. يعني ايه نيزل ستوب؟ هي يعني من تفسيرها بالظبط كده هو صوت فيه حركه وقفيه وفي نفس الوقت بيمر من المجرى الانفي. يبقى بيعدي من المجرى الانفي. يبقى اذا اول ما اقول ان الصوت هيعدي من المجرى الانفي اللهاء او الفيلم بتتمدد للاسفل is lowered to close the oral cavity. والاصوات دي هي والثلاث اصوات دول هما ام ان و ان. الان دي هي الان جي زي ما بتقول كينج. لا هي ما بتتنطقش كينج، هي بتتنطق كينج كينج ستينج كينج. فبتوصل لحد ان هي يعني بتخرج من النيزل وبيبقى في حركه وقفيه للسان. اللسان بيبقى واخد شيب معين، واخد شكل معين. زي ما بقول تحس ان اللسان عامل كده، عامل كده بالظبط، والشفتين مقفولين. طيب بعد كده عندي هتلاقي ان برضو صوت الان هتحس ان اللسان لازق لفوق عند الالفيولار ريدج وواقف واخد حركه وقفيه والصوت بيخرج من المجرى الانفي. طيب هتلاقي ان عامل زي صوت هتحس ان اللسان عامل كده ونازل لتحت والفم مفتوح او يعني مفتوح بشكل بسيط شويه اللي هو صوت الان جي. ودي كده تبقى النيزل ستوب فونيمز. بعد كده عندي الفريكتيف ساوندز. الفريكتيف ساوندز هي اصوات بتعمل انسياب هواء او تسرب هواء. شفت كده انت الانبوبه اما بتنفس بالظبط هي تيبيكال لنفس تسرب الهواء ولكن في مكان اخراج الصوت. طبعا انا عارف اماكن اخراج الصوت للاصوات اللي انا هقولها دلوقتي، ولكن انا عندي الفريكتيف ساوندز اللي جايه هما اصوات اكتر من صوت، ولكن كل صوت جاي مع التابع ليه او اللي هو الشبه شويه في الحركه. طيب عندي اول صوتين وهما صوت الث وصوت الذال، ودول صوتين دينتال. طيب بعد كده عندي صوت ال ودول اصوات بنسميهم الفيلور، ودول تبع الالفيلور وبيعملوا فريكشن مع بعض. بعد كده عندي صوتين شبه بعض او قريبين من بعض، صوت ودول اصوات بتخرج من الهارد بالات. طيب بعد كده عندي صوت طبعا انت تحس ان الار ما فيهوش تسرب هواء، ولكن لو انت حطيت ايدك كده قدام فمك هتحس ان في كميه هواء خارجه بسيطه. هتحس ان في هواء سخن كده طالع، هو ده الفريكشن. طيب عندي صوت اخير وهو صوت وزي ما قلنا كأن في حد بينهج. هتحس ان في صوت هواء خفيف كده طالع عليك وحساسيته سخنه شويه، يبقى دي اسمها فريكتيف ساوندز. بعد كده عندي الافريكتيفز ساوندز، والافريكتيف ساوندز هي اصوات بتاخد الحركه الاولى من البلوسيف. يعني ايه الحركه الاولى من البلوسيف؟ قلنا البلوسيف كل اللي بيحصل فيها في الاول وقف او حبس كامل للهواء، تمام؟ طيب وبتاخد الحركه الثانيه من الفريكتيف. ايه اللي بيحصل في الفريكتيف؟ قلنا تسرب هواء زي ما بنقول شفتوا صوت السرسبه بتاعت الهواء ده. يبقى اللي بيحصل فيها في الاول وقف وبعد كده انسياب للهواء، تمام كده؟ طيب الصوتين دول هما صوت ش ج ش ج. شفتوا ايه اللي بيحصل؟ وقفت عند التي وبعد كده قلت تش تش تش. يبقى حصل وقف
زي ما حصل في الاول عند البلوسيف في اول جزئيه، وحصل فريكشن زي ما حصل في الفريكاتيف في المرحله الاخيره في خروج الصوت. تمام كده؟ يبقى اللي حصل وهو اول حاجه حصلت حركه وقفيه، وبعد كده حركه انسياب للهواء، زي ما بقول ج ج ج. يبقى دول الصوتين الافريكاتيفز. بعد كده عندي الليترال فريكاتيف. الليترال فريكاتيف هو صوت ال. تمام؟ كل اللي بيحصل فيه، احنا قلنا صوت الفريكاتيف بيعمل ايه يا جماعه؟ بيحصل انسياب للهواء في البليس اوف ارتكيوليشن. تمام كده؟ زي ما بنطق صوت في البليس اوف ارتكيوليشن، ولكن عند ال يا جماعه بالذات مش هيحصل في البليس اوف ارتكيوليشن. اللي هيحصل ان الهواء هيبقى جلايدز، هينساب او هينزلق من جانبي اللسان. يعني ايه؟ انا بقول ال، انا لساني اتلف، قفل المجرى لخروج الهواء من المكان اللي هو فيه. تمام كده؟ ال الفيلر ريدج. تمام كده؟ ال هنا وقف تماما، سد المجرى. الهواء بيعمل ايه؟ بينساب ما بين اللسان وبيروح يعمل فريكشن خفيف، زي كده ما بحط ايدي ال هحس ان في هواء دافي شويه طالع بيلمس ايديا. يبقى انا وانا بتعامل مع الاصوات لازم اتعامل بذكاء، لازم اتعامل على انها رياضه، لازم اعرف ان انا بتعامل مع ماده ذكيه، ما بتعاملش مع ماده احفظ تحل. لا، هي مش حفظ تحل، هي تفهم تحل. تمام كده؟ بعد كده اخر جزئيه في المانر اوف ارتكيوليشن وهي السيمي فاولز. والسيمي فاولز عندي صوتين، ومن تعريف الكلمه او من المصطلح بتاعها سيمي فاولز شبه صوتي. يعني ايه شبه صوتي او شبه صوت متحرك؟ يعني الصوت الساكن ده شبيه لصوت متحرك. عندي صوت الو زي صوت الاو او، وعندي صوت الي ي زي بالظبط صوت اللونج اي، والو زي اللونج او وهي او او و و و. كل اللي بعمله ان في الصوتين، يعني الفرق ما بينهم ان لما بقول و و و بحس ان شفايفي بترجع، اما او انا رايح مش راجع. تمام؟ و انا راجع بشفايفي لورا، اما او انا شفايفي زي ما هي او و و. يبقى شفايفي بترجع. تمام كده؟ او بتترفع لفوق. وزي بالظبط في ي اي صوت ممتد، اما ي صوت وقفي شويه، رجع شويه، فده consonant، ده long vowel. Part 3 Voicing. هننتقل دلوقتي للفويسنج. هل الصوت بيعمل اهتزاز للاحبال الصوتيه ولا لا؟ وهنقسمهم ل voiced and voiceless sounds، يعني اصوات بتقوم بعمل اهتزاز للاحبال الصوتيه واصوات لا تقوم بعمل اهتزاز للاحبال الصوتيه. عندي في الفويسلس ساوندز هما 9 اصوات، وهنعرفهم مع بعض دلوقتي، ويا ريت تركزوا فيهم عشان تحفظوهم. والاصوات هي ب ت ك ف س ش ش. واللي هي يا جماعه خلوها بدون اهتزاز، كانك بتنهج كده ومش قادر تاخد نفسك، هي دي صوت اللي هي. والفويست فونيمز او الفويست ساوندز هي الاصوات ما دون التسعه اللي احنا ذكرناهم. طبعا اختصارا للوقت انت تقدر تفتح الكتاب وتبص عليهم، او لو مش عندك كتاب تقدر تفتح جوجل وتكتب عليها فويست فونيمز، هيطلعهم لك كلهم وهيجيب لك الفويست اند فويسلس وهتحفظهم. Part 4 Vowel Sounds. دلوقتي هنتكلم على الأصوات المتحركة، الفاول ساوندز. فاول ساوندز ليها نوعين أو ليها أكتر من نوع، ولكن المتعارف عليه في الفاول هي شورت ولونج. وبعد كده عندي ديفثونج وتريفثونج. الديفثونج هي أصوات مدغمة ثنائية، والتريفثونج هي أصوات مدغمة ثلاثية.
والاغلبيه بتاعت الدكاتره ما بتشرحهاش لانها بتزود يعني زياده على الفاضي. هم 3 اصوات غالبا، ويعني بيحاولوا ان هم يتغاضوا عنها او يبعدوا عنها. هنبدا دلوقتي نتكلم على الفاول ساوندز شورت ولونج. هنبدا بالشورت وهنقول السيمبل وهنقول المثال بتاع الرمز ده. طيب هنبدا دلوقتي من الشورت. اي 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 بيت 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 اي اي اي. صوت الاي وليس الاي. اي دي في حتة تانية، اما اي اللي هي صوت زي ما بننطق كلمة بات بات بيت بات بيت بات. الاتنين عكس بعض. اي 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 اي. تمام كده. طيب بعد كده عندي صوت تحسوا ان داخل معاه عين شويه، زي ما بنطق واقول كات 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 مات مات. عندي الصوت اللي بعد كده هو صوت زي ما بقول cut but cut but. بعد كده عندي صوت او تمام كده، ولكن هو او على طول تمام لانه شورت. فبقول hot hot. بصوا كده هو ده صوت الاو بالظبط. هو اهو شايفين شكل شفايفي عامله ازاي بالظبط كده. يبقى ده صوت الاو او hot hot. بعد كده صوت الاو او عكس او زي ما بقول put push يبقى دي كده الشورت فاولز. هننتقل دلوقتي لللونج فاولز. اول صوت عندي وهو صوت اللونج اي طويلة تمام كده. طيب عندي المثال بتاعه هو بي. بعد كده عندي صوت ال وهو زي ما بننطق كلمة خلي بالك انت هنا بتنطق بريطاني اما في الامريكان الره بتبقى راوند شويه في عند البوست الفيلر او في الهارد بلد زي ما قلنا، فبتنطق فبتقول arm دي امريكي، اما البريطاني عندنا اللونج اي اللي هي فيها العين في الاخر دي. طيب زي ما بننطق كلمه زي كلمه church وزي ما بننطق كلمة زي كلمة sir كأنك بتقول sir ولكن sir American accent، أما البريتش وفي الفاناتكس بتتنطق sir تمام كده. يبقى ده اللونج اي. بعد كده عندي اللونج او flow coat flow. بعد كده عندي صوت اللونج او زي كلمة boot. بكده نكون خلصنا الشرح الفعلي بتاعنا. كل اللي احنا مش شرحناه هو الجزء بتاع الديفثانج والتريفثانج، وده سهل جدا ما فيهوش اي كلكعه. كل اللي عليك ان انت هتسمع الصوت وتشوف الترانسكريبشن بتاعه. طيب دلوقتي هننتقل لاخر جزء وهو المهم بالنسبه لك في الوقت الحالي. انا هذاكر ازاي؟ بص يا شباب، اولا نصيحه من حد عاش في جو الكليات وعاش المرار كله في الكليات بالذات في الامتحانات والميد تيرم والحاجات اللي زي كده. اولا احب ابشرك ان الميد تيرم ده اي امتحان في اي حاجه، واعمال السنه انت بتاخدها حبي ما عدا ناس معينه.
انت لو في سنه اولى كل اللي عليك ان انت هتتعب وتهتم شويه، وفي كل السنين تحاول ان انت تخلص شيتك بدري وتظبطه وتديه للدكتور، وبعد كده تذاكر كلمتين اللي هم هيجوا في الامتحان بتاع الميد تيرم، اللي هو اصلا غالبيه الدفعه بتاخد 2 أو 3 من توتال الدرجات. تمام. وباقي يعني الباقي اللي هو بقى اللي بيحل كويس جدا اللي الدكتور بيصححه بياخد الفول مارك. تمام كده. طيب انا اعمل ايه عشان اذاكر؟ كل اللي انت هتعمله يا برنس، انت عندك 3 حاجات هتقوم بيهم. اول جزئيه عندك انت هتقعد تذاكر النظري اللي عليك. ايه النظري؟ تعريفات. تمام كده. اول ما تبدا بالتعريفات عندك البليس اوف ارتكيوليشن، دي ليها تعريفات كتير جدا، لكل جزئيه فيها ليها تعريف. تمام كده. عندك المانر اوف ارتكيوليشن ليها تعريفات كتير جدا لازم تذاكرها عشان هتتسال فيها، ممكن تشوز، ممكن مثلا مقالي، الله اعلم الدكتور هيجيب لك الامتحان عامل ازاي. الجزء رقم 3 هيجي لك مثلا في الفويس او الفويسلس، يقول لك الفويس هل الصوت ده فويس ولا فويسلس، يبقى لازم ابقى مذاكر. يبقى دي الحاجات النظريه مفروغ منها، تعريف الصوتيات استخدامها، تعريف الفونولوجي استخدامه، حاجات يعني مفروغ منها، دي نظري، دي كتابه انت هتذاكرها كحفظ. طيب الجزء رقم 2 كل اللي عليك يا سيدي ان انت هتقعد تحل على النظري ده. احل منين وانا اصلا عارف الاسئله؟ تنزل تحت يا سيدي في وصف الفيديو هتلاقي 10,000 لينك، خش امتحن في اي موقع فيهم، هتلاقي موقع فيه 50-60 امتحان على الترانسكريبشن بالذات، ويقول لك هل الصوت ده صح، هل الصوت هنا في منتصف الكلمه صح، هل الصوت مشابه، هل الصوت مختلف. فانت هتتدرب وتحل اسئله كتير زي ما انت عايز، عندك بتاع 6-7 لينكات كلهم امتحانات. طيب عايز تحل اسئله على الجزء النظري، هتدور في اللينكات اللي تحت وانا هبقى مفسرها لك انهي الجزء النظري انهي الجزء بتاع الترانسكريبشن، وهتشتغل عليه. كده انت ناقصك جزئيه واحده واخيره، ودي مهمه جدا عشان لو الدكتور جابها سواء في الفاينل او جابها في الميد تيرم. عندك الرسم مهم جدا جدا جدا، الجزء التشريحي لازما تجيب ورقه فاضيه سواء كانت ورقه زبده وتقعد تشف الرسمه وتحاول ان انت ترسمها بخط ايدك بعيد عن الشف تماما، عشان لو جالك عايز مثلا الفيلم من الجهاز الصوتي كامل، the wall of the vocal tract please give me the velum place او the velum position، يعني حط لي مكان الفيلم فين في الجهاز الصوتي الكامل. معنى كده بيقول لك ارسم الجهاز الصوتي وطلع لي الفيلم وحط لي الرقم بتاعها. يبقى انت كده لازم ترسم ولازم تعرف الاماكن. يبقى كل اللي عليك هتدرس التشريحي وتحاول ترسم وتعرف الاماكن وتحفظها، ومع كل مكان تشوف ايه الاصوات اللي بتخرج منه، عشان لو جالك في الرسمه يقول لك حدد لي صوت البه بيخرج منين، يبقى انت عارف ان هو عن طريق البايليبيال، فتروح عند البايليبيال وتعمل سهمين وتكتب له حرف البي ورقم 1. يبقى كده انت خلصت كل حاجه خاصه بماده الصوتيات. ودلوقتي جه رد الجميل بتاعكم. اتمنى لو انت اشتركتش في القناه تشترك وتفعل زر الجرس وتعمل لايك وشير لاصحابك عشان يستفيدوا من الشرح. وطبعا انا مستني رايكم الجميل، سواء كنت هتنتقد، سواء كان عندك اضافه حابب تفيدنا بيها ونضيفها، حابب تقول اي حاجه في الكومنتس، انا مستني اي كلمه حلوه منك او وحشه يا سيدي انا متقبل. اهم حاجه ان انت تعلق وتعرفني ان انت كنت متواجد معانا واستفدت من الشرح، واتمنى اشوف تعبي ومجهودي اللي بيروح لكم يبقى ليه مردود. هو ده كل اللي مطلوب، والمطلوب ان انت تذاكر وتحاول تهتم بمستقبلك. مفيش حد هيفيدك غير نفسك. just you without pain you're not gonna gain. اوكي؟ يعني لو انت متعبتش مش هتقدر تحصل اي حاجة. كان معكم احمد نصر من Anglicization. شكرا، سلام عليكم.